ايه ده؟ انتوا مشكوك في امركم؟ ايه اللي موقفكم مع بعض بالاسلوب ده؟ وايه اللي انت عامله في شعرك ده؟ يا زباله يا امريكان، يا زباله يا امريكان، انا واقف مع مين؟ اقعد بقى، اقعد بقى على الارض كده. ده نايم يا جدعان، ده مربع ايده ونايم. الله، شكرا يا جدعان على الفلوس اللي انا خدتها النهارده دي. بص بالسلو موشن احسن موت حد ماتها في الفيديوهات بتاعتي كلها. الله حاسبه بقى. اوف يا جدعان، اوف يا جدعان، القاعده القاعده القاعده، العربيه اللي تعجبك خدها يا جدعان، دي اجمد عربيه شفتها النهارده. ايه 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 ايه، كويس قوي ان هم خبطوني عشان يقفوا. ايوه هات العربيه، هات العربيه، والله العظيم هركنها في الجراج عندي وتبقى العربيه بتاعتي. الله، انزل الجمدان ده يا جدعان، شايفين اللون؟ وبعد ما وصلنا البيت يا رجاله، نخش ونركن العربيه في الجراج بتاعنا.